او بطل نوم حامض. خوش يغسل السيارة كلها بالنوم، يرجعون ينشفوها، كل شيء ما يظل بيها. اي سيارة تنغسل بماي البير لمعتها ما تظل. نشكر راديو الغد، فتحنا محل مال دهن مال زيود ومحل مال زيني وزيدنا العمال والعالم عوفتنا زياد. خوش وجبنا بخار من السيارات للدواخل فقط، يعني مو مال المكاين، مال الدواخل. ونشكر من العالم. ليش نريد نوصي يعني حكي العالم مثل ما يقولون، ما نريد ينقعون السيارات بيه والسيارة حارة، الكلير يشتعل، الجام يبقع. خوش والله هاي المشاكل احنا نعاني منها كثير نحن، بس بالصيف. بالشتي الجو بيرد عادي ما ياثر شيء عليه السيارة، بس بالصيف الحرارة مال السيارة ماكو، السيارة يغشوها، كل السيارة تطبق تشولح، حتى الكلير ماله يشتعل. فنشكر من اخوتنا المواطنين بانه السيارة حارة لا ينقعوها، هذه ما تروح البقع الا ببولش او بطل نوم حامض. خوش يغسل السيارة كلها بالنوم، يرجعون ينشفوها، كل شيء ما يظل بيها. الماي البير ماي مثل ما يقولون مثل ماي كبريت، تطش السيارة كل السيارة تطبع، الجامات تبقع، تتعب السيارة، لمعتها تروح. اي سيارة تنغسل بماي البير لمعتها ما تظل.